Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Moi je vais bien, الحمد لله. So aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo pour partager avec vous les livres que je vais utiliser cette année bac 2023. Et avant ما تكملوا this video، حابة منكم تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد وتحطوا like. Et let's go. جمعت كاع les livres اللي عندي من العام اللي فات واللي شريتهم cette année، يعني ماشي انا اللي كاع اللي شريتهم، كاين اللي مدهولهم صحاباتي و mes voisins. Alors نبدا ب la matière essentielle تاعنا اللي هي sciences، العلوم الطبيعيه. ننصحكم بهذه السلسله تاع Clic Bac، كل وحده عندها تمارين تاعها، تقدر تتمرن على تمارين بزاف وتاتي على شكل des petits livres، وكاين منها ثلاثه اجزاء بزاف هايله، ننصحكم بها. عندي تاني هاد المراجعه النهائيه تاع العلوم الطبيعيه، هذه تاني مليحة بزاف، كاين فيها تمارين وملخصات بزاف هايلة. ونوصلوا لأحسن كتاب تاع العلوم الطبيعية بالنسبة ليا اللي هو تاع الأستاذ طلحي، بزاف هايل، يعطيك l'envie pour étudier، même الأشكال الألوان، j'aime bien، وكاين مخططات و des sujets à traiter والحلول تاعها. صراحة يستاهل الشراء هذا الكتاب. Et à propos de la physique, j'ai ce petit livre تاع حواليات البكالوريا 2021، فيه بزاف des exercices، تقدر تتمرن على الفيزياء بزاف، ننصحكم به، يستاهل الشراء. Et aussi عندي هاد حواليات بكالوريا 2004 تاع الفيزياء وفيها مواضيع مصححة. Je sais pas est-ce que نقدر نستخدمو parce que هذا بالمنهج القديم، ولكن نقدر نلقى فيه des informations. وتاني عندي هذا تاع الفيزياء والكيمياء من سلسلة هباج الجزء الثاني، تاني هايل فيه des exercices وملخصات تاع الفيزياء، ننصحكم به تاني. ونوصلوا لأحسن كتاب في الفيزياء بالنسبة لي تاني هو تاع المراجعة النهائية، فيه des exercices والحلول تاعهم، ولكن الحاجة اللي ما حبيتش هو الحلول تحت التمرين direct، mais ننصحكم به بزاف هايل. ونوصلوا les mathématiques نلقاو فيها بزاف صعوبات، راح نشارك معكم شويه تاع les livres. عندي هذا تاع مقترحات الرياضيات، مازال ما جربش parce que c'est ma copine اللي مدته. اما بالنسبه لهاد سلسله تاع الهباج باك، بصراحه احسن سلسله للرياضيات، بزاف هايله، كاين des résumés وكاين des exercices بالعقل بالعقل، من الاسهل للاصعب، ننصحكم بها بزاف بزاف، هايله هايله. عندي كاع الاجزاء فيها، الجزء الاول، الجزء الثاني، الجزء الثالث، ننصحكم تستاهل الشراء هذه السلسله. وكاين aussi تاع الاستاذ نور الدين، ولكن انا مازال ما شريتهاش، مازال ما لقيتهاش عنا، كي نلقاها نوريلها لكم aussi، بلا ما نوري لكم parce que معروفه بلي هايله تاع هذيك الاستاذ نور الدين. اما بالنسبة للاجتماعيات عندي 6 livres تاع les sujets à traiter، تقدر تتمرن على الاسئلة et tout. وعندي كتاب واحد تاع les résumés. بصراحة انا ما نحفظش في هاد les livres، نحفظ في الكراس تاع الدروس. صراحة الاجتماعيات سهلة بالنسبة لي. اما في l'arabe عندي هادو تاع les sujets. بصراحة les livres تاع les matières littéraires ما شريتش بزاف، ما شريتش وما عنديش، ما مدوليش. اما بالنسبة للفلسفة عندي ce petit livre تاع حواليات بكالوريا، وهذا ال livre تاع 2008. Et l'anglais عندي هذا تاع la grammaire تاع الاستاذ ناصر انجليش، مازال ما شفتوش. Et à propos d'autres livres مازال j'ai pas acheté، كي نشري نوري لكم. Et merci d'avoir continué cette vidéo jusqu'à la fin. Je vous aime, abonnez sur ma chaîne et bye.